جهة. نعم. وحاليا عندي ابنه كبير هو مريض ويحتاج الى عملية وما عنده حماية. اما هالدعوة تلحق عليه وكل الناس تدري. نعم. فأسأل المسؤولين احمد الكريم والمحافظ وين كانوا؟ وانا اسال وياك وين كانوا؟ واحد من انا اسال وياك وين كانوا؟ وين كانوا؟ وين هم هسه؟ واجتماعات وننقض وننهي وكذا ومن هالامور وما نسمح وما نقبل. ونعم بالله. انا اشكرك عمي العزيز، اشكرك جدا، يعني بس حتى. نعم نعم. امشي خلينا نسولف، لا ما تشكرني ولا تحط لي طالع اسمع مني. انت ما قلت ان الفلوس منين تسوي عملية؟ نحن الكلام والله الذي تعز الفلوس. يا من عندهم تخطط ايش طبق عليها قبل قبل احمد الكريم لما حافظ الاصابات المحددين كرمين. وين نروح؟ وين نروح؟ تقول وين نروح؟ وين الامر عندنا؟ وين نروح؟ ما يدري ليش اللي يسقطوا جناتنا يطلعون على تركيا يطلعون على اي دولة كانت. نعم. نوصل امام. نعم نعم عمي، انا اشكرك جدا. نوصل امام حرقه قلبك هاي الى طريق مسدود. في ذلك الوقت كان كل الطرق كانت مسدودة.